السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابنا الأعزاء، فضلا وليس أمرا اشترك بالقناة إذا كنت ما مشترك، وفعل جرس الإشعارات حتى يوصلك الخبر أول بأول. أتمنى من جميع اللي جاي يشاهدون الفيديو أنه تشترك بالقناة وتحط لايك للفيديو وتترك تعليق بأي سؤال، أي استفسار، حتى نجاوبكم عليه. كذلك قناة التليجرام موجودة أسفل الفيديو في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت، مختصة بأخبار وزارة التربية. أتمنى من الجميع أنه تنضمون بها. طلابنا الأعزاء، المتحدث باسم وزارة التربية يوضح مواعيد امتحانات نصف السنة اللي هي راح تكون بين 21/1/2023 أو 26/1/2021 للعام الدراسي 2022-2023. هاي بالنسبة لامتحانات نصف السنة. أما من جانب آخر، هواي أسئلة توردنا عن تقليص العربي. طبعا وارد جدا هذا التقليص بالأيام المقبلة. حاليا المديرية العامة للمناهج مشكلين لجنة حول تكييف اللغة العربية للصف السادس الإعدادي، لكن لحد الآن ماكو شيء رسمي، ماكو قرار رسمي، ماكو أي خبر معلن من قبل الوزارة. إن شاء الله بالأيام القريبة القادمة حين يوصل الخبر راح ننزله لكم إن شاء الله.